ها العجلات بثلاثه، تبارك الله، نخرجوهم برا. دابا جملة شحال يجيبوا هادو؟ يلا اللي زعمنا على البيع نبيعوا ليه. يلا ها العجلات ثلاثه، تبارك الله، اللهم بموتهم راه يزوقوا لداخل. سير سير سير، تبارك الله، اللهم بارك. عجلات بليجيكيات بخير، بصحة جيده، الحمد لله. والسي عزيزي، تعطاك ثمن مزيان تبيع ولا لا؟ ما نقدرش نبيع. ها؟ ما نقدرش. ولا تعطاك ثمن مزيان مغري؟ لا، ما نبيعش. ها؟ صا كسيبه وين مكسيبه. صافي، السي عزيز باغي مكسيبه. اخواني الكرام، ها انتم، تبارك الله، اللهم بارك، ما شاء الله، اللهم بارك، ما شاء الله. هادو اخواني الكرام traités على الماكله، ياك اخويا محمد؟ الماكلة مزيانه. كياكل ال fourrage وال démarrage. ال fourrage، ال démarrage، الحليب، اللهم بارك، ما شاء الله. حنا بغيناهم البيع الساعه، السي عزيز رب الكبده قال حنا نويناهم كسيبه، بقاو كسيبه. يلا خلي نشوف، ما فيها بس ان شاء الله باش تشوفوا وليداتهم هنا في المزرعه، باش صافي. ان شاء الله. يعني تبعتوا معاهم القصة ديال الولادة ديالهم بالتلقيح الطبيعي، تزادوا امام الجميع، يكبروا ان شاء الله، تنطلقوا عليهم تما فحل في المزرعة هنا او من انتاج المزرعه، وتشوفوا وليداتهم ان شاء الله، لا طول الله العمر، الى طول الله سبحانه وتعالى العمر ان شاء الله. اللهم بارك. ها انتم الظهر، اللهم بارك. هذه جا فيها الموبيليار والبلجيكي هذه، تبارك الله. هذه النحيله اللي تزاد تكوير ما في الاول، هي طلقات، خدم معاها الحليب خدمته، تبارك الله، اللهم بارك. محمد شوف، هذا اختبار على المباشر، ننتقل لك شوية الميكروفون هنا. شوف جاك الشاري، شحال طلب هادو؟ شوف حنا ما دابا ما بايعين ما شاين، غير هاضرين. جاك الشاري، شحال طلب هادو؟ 3 المليون. بثلاثة؟ ثلاثة راك ضيعتي. لا، راك درتي معاه مزيان. oui، انا ما عرفتش انا الصراحة. ما عرفتش دابا شحال ديال الجولة. وانا في ال normal الايامات اللي كنتي انت كتدخل السوق، دابا راك بعتيهم غاليين، ولكن بالثمن ديال دابا ما يتباعوش بالثمن. هذا دابا مليون و80، مليون و70. بحال ديك اللي من اللي هذه بحالها هي طرفانيه، داك هو الثمن. حنا دابا ما غنبيعوش، شوف حنا ماشي.